الا كنتي كتعاني في هذا البرد من تشقق الشفاه والمظهر ديالهم ماشي صحي، فهاد الفيديو غادي نقدم لك مرطب الشفاه بالشوكولاته عالي في الترطيب واللون طبيعي وجذاب وريحته زوينة. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا طريقه التحضير. غادي نحتاجو ل5 غرام من شمع النحل اللي كيعالج تشققات الشفاه وكيعمل على الترطيب والحماية وكيحميها من الالتهابات. غادي نحتاجو ايضا 30 غرام من اي زيت بغيتو. انا استعملت خليط من زيت جوز الهند وزيت اللوز الحلو. هاد الزيوت غنية بفيتامين E اللي كيساعد في الترطيب والحماية من الجفاف، كيساعد ايضا في ترميم الشفاه وتحسين المظهر ديالها وكيعالج التشققات. غادي نحتاجو نصف ملعقة من الكاكاو المر اللي مضاد للاكسده ومرطب ممتاز وكيعطي للشفاه لون طبيعي وجذاب. غادي نخلطوا المكونات ونسخنوهم على نار مهيله باش ما يتحرقوش. من بعد ما سخنا المكونات غادي نوضعوا المرطب ديالنا في عبوة معقمه. هذا هو الشكل ديالو من بعد ما برد. غادي من بعد يزيد يجمد اكثر من هكذا. ريحته فنه ديال الشوكولات، كيعطي واحد اللون زوين وطبيعي بيج مائل للبني فاتح. عملوا تقشير للشفاه ومن بعد وضعوا المرطب، فهو فعال في الترطيب وكيرجع الشفاه بمظهر صحي وناعم.